السلام عليكم الاخوان والاخوات الدراري والدريات. اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي كيهم الناس ديال التسويق، هي الاضاءه. غادي نهضروا بالخصوص على السوفت بوكس، صندوق الاضاءه. غادي نوريكم الطريقه كيفاش تصاوبوه بطريقه وسائل سهله اللي كتقدروا غتلوحوها يوميا. هو باش خدام دابا هنايا كيعاون بزاف باش كيوضح الصوره، واخا يكون عندك الضوء في البيت ولكن ضروري كتستعمل به باش كتعاون باش تبان الصوره اوضح، تبان مزيان. المهم ها هو دابا خدام. المهم غادي نكملوا، غادي نوريكم الطريقه. اول حاجه بغيتكم ديروا شي ابوني من هنا وشي جيم من هنا، ويلا نوريكم الطريقه.
What we do here is go back.